السلام عليكم خالتي خيتي، ما هم حتى احييكم، صحة فطوركم. شوفوا واش جبت لكم les modèles، ما شاء الله، خير واختار تيفاني من الرقيقة للخشين، حاجة فخمة ما شاء الله. شوف الموناكو، ربي يبارك. شوف تيفاني ما شاء الله، شوف الكرازيلا، هذه تهدر وحدها. شوف الحجم ما شاء الله، ربي يبارك. دوك نجوز لكم بال prix تاع كل parure شحال يجي. شوف عندكم كيما هذه 45,500,000، حاجة في ال solide، ربي يبارك. هذه حق المح، دير بها cadeau للزوجة الكريمة والأخت أو البنت، حاجة ما شاء الله. وعندك هذا الموناكو ديو 69,400,000، ما شاء الله. وعندك هذه 93,500,000، ما شاء الله، ربي يبارك. هذه البنتك 19,700,000 ديو، ربي. اللي حاب حاجة تعمر وتبان style موناكو في الكارتي، هذه 45,140,000، هذه local ماشي l'importation، 45,140,000 18 carats. وكاينة هذه الكرازيلا ديو gourmette سلسلة، ربي يبارك، prix تاعها 150,300,000، 150,300,000. وتيفاني الغنية عن التعريف 162,300,000. خوتي خياتي، هذوما les modèles كامل راكم تشوفوا فيهم، ديروا capture عليهم، تواصلوا معنا في la page، التوصيل متوفر. سلام.